السلام عليكم اخوان متتبعي الصفحة ديال الجريدة عندنا. كان ديما كنباشروا كنقولوا ان ايت ملول فيها الخنز، فيها شحال ديال الحوايج. لحد الان ما عرفنا واش كاينين عندهم الناس اللي مكلفين بالزبل كيهزوه ولا ما كاينينش. ها هنا دابا البركاسات ها هما كاينين عامرين، هنا الزبل مخوي، كنشمو في هاد الريحة كنتفاجئوا، ما عرفنا شكون اللي شعل العافية هنا. دابا الناس ساكنين كيدخل عليهم الدخان، كي الرائحة الكارهه. واش هاد المجلس البلدي باقي ما هداهش الله انه يتقي الله في هاد الناس ديال ايت ملول وينقي هاد المدينة هادي؟ راه حشومه وعار، والله الا حشومه وعار. هادشي ديما كنديروا فيديوهات، ديما كنديروا. السيد العامل الله يجازيك بخير الا ما شوف في حال هاد الناس ديال ايت ملول راهم كيعانيو. حنا منهم كصحفيين ساكنين في هاد الحي، راه حنا كنعانيو من الزبل، والزبل والرائحه الكارهه راه ما بغاها حتى واحد في ايت ملول. راه تبارك الله بغى يتزبل مع راساتو يجي يسكن في ايت ملول. فلهذا راه كنطالبوا من السيد العامل انه يشوف هذا المجلس البلدي هاد الحالة هادي اللي داير. راه لا مشينا حتى بدينا نصوروا راه غنبداو من ايت ملول كاملة نفس الطريقة اللي فيها ونفس الخنز اللي فيها. راه بعض الخطرات ال chantier كيولي يسيح فيه داك الماء ديال الزبل وريحه الخنز كتعطي لا دايزها بطوموبيلتك كتبغي تقيه. راه حشومه وعار هادشي، والله الا حشومه وعار. حنا دابا جينا دايزين حتى كنتفاجئوا بالعافية شاعله، ومن قال هاد العافية هادي شعلها شي هبيل ولا شي حاجة، لان علاش كاين السبب علاش شعلات؟ كاين الازبال، ها انت الازبال فيهم الميكا، فيهم البلاستيك، فيهم كل شيء. واش بلديه ايت ملول ما عندهاش الميزانية انها تجيب الناس ديال النظافة وديال الزبل اللي يهزوا هاد الشيء؟ فلهذا راه كنوصلوا لكم هاد الرسالة من الصفحة ديالنا. حنا هاد الفيديو راه درناه سجلناه، ولكن غدا ان شاء الله راه غادي نباشروه، غادي نلوحوه في الصفحة ديالنا، لان راه هاد الشيء كثير صبرنا تعيين. ها راه المواطنين هنا كيعانيو ديال ايت ملول، راه حشومه وعار. فلهذا السيد العام الله يجازيك بخير، انت معروف عليك بالنزاهه وبالمعقول، ولكن هاد الناس ديال ايت ملول راه ما عرفنا واش كتشوفوا هاد الشيء ولا ما كتشوفوه، الله اعلم. راه المجلس البلدي ديال ايت ملول راه مضاربينها مع بعضياتهم ومخلين المواطنين في المشاكل. ها انت المواطن ما عايش كيبغى، والزبل والدخان. ها شو السكينة، شو السكينة طالع عليهم الدخان. ها طوارو الزبل شو كيدايرين، حشومه وعار. راه نقارنوا ايت ملول بالدشيره راه كاين فرق كبير، راه حشومه وعار هادشي. وحنا غادي نستضيفوا كاس العالم وكاس افريقيا، ومنطقة ايت ملول هي المنطقة الرئيسية من غيدوزوا الوفود. راه هنا فين عندنا المطار وعندنا كلشي، لهذا راه خصنا نقوا الحي، نقوا ايت ملول بعدا. الله يجازيكم بخير. لا شوط زينين لا حتى حاجة زينة في ايت ملول، راه حنا كنعانيو في هاد ايت ملول. حنا غنعطوكم الفيديو كامل. ها انتم شوفوا الزبل.